Bonjour, غادي نديرو البارتي دوزيام بارتي في الكوريكسيون ديال ليكزارسيس ديال السيغي، ولكن غادي نعاودو ليكزارسيس 5. غادي نعاودو ليكزارسيس 5. ليكزارسيس 5 لا كيستيون الأول تيقول لينا écrire sous forme de multiplication les expressions suivantes puis calculer، يعني غادي نطبقو القواعد اللي شفنا ك في أ بلس ك في بي مكتوبين على هاد الشكل، غادي نكتبوهم حنا على هاد الشكل في أ بلس بي. هادي القاعدة الأولى، وهادي القاعدة الثانية ك في أ موان ك في بي إيكال ك في أ موان بي. بالنسبة للأولى ليكسبرسيون الأول أ إيكال 15 fois 98 plus 15 fois 2. لاحظوا معايا مكتوبة على هاد الشكل ياك، غادي نردو على هاد الشكل هو الأول عاد نحسب. بما أن هنا شكون اللي تيلعب دور ك هي 15، دور أ هي 98 و لو رول دو بي سي 2، يعني غادي نكتب ك فاكتور A plus B. Attention, 15 à la place de K، 15 A قلنا 98 B قلنا 2، يعني 15 هي غادي نكتب دابا غادي نعطي الأسبقية لما بداخل الأقواس. 15 فوا 100 تعطينا 1500. بالنسبة لإكسبرسيون بي لا ميم شوز، حتى هي مكتوبة على هاد الشكل، غادي نرد على هاد الشكل. هي 24 فوا 1003 بلوتو موان 24 فوا 3. دابا غادي نكتبها على هاد الشكل، ك هو 24، أ هو 1000 و بي هو 3. دونك غنكتب 24 فوا 1003 موان 3. دابا غنعطي الأسبقية لما بداخل الأقواس تيكال 24 فوا 1003 موان 3 سا فو دوني 1000 تيكال 80000. بالنسبة لسي ليكسبرسيون سي إيتيكال لا ميم شوز تا هو، مكتوب عندنا سي هو 2,8 فوا 5 موان 0,8 فوا 5. غتلاحظوا معايا السي راه قلبنا دور ك، قلبناه ك، مبقاش في بلاصتو، كان في الأول تيكون هنا وهنا، دابا ورجعنا. ولكن راه إلا لاحظتو معايا إلا كتبت أ فوا بي هي بي في أ، لحقاش الضرب تبادلي، تنقولو لو برودوي إي كوميتاتيف. يعني نعطيكم واحد المثال، جوج مثلا في 5 واش كتساوي 5 في جوج. إلا قلبت ليهم إلا شونجيت ليهم لي بلاص، هادي كتساوي لنا 10 وهادي كتساوي لنا 10، يعني النتيجة مكتغيرش. حتى هنا مكتوب هنا أ فوا ك موان بي فوا ك، يعني ممكن نكتبوها هنا، غادي نسبقو ك 5 فوا جوج فاصلة 8 ناقص 0,8 إيتيكال 5 في، غنعطي الأسبقية لما بداخل الأقواس في جوج إيتيكال 10. ولا غنسبقو أ موان بي، يعني سي إيتيكال 2,8 فوا 5 موان 0,8 فوا 5. غادي نسبق دابا أ موان بي، يعني 2,8 موان 0,8 فوا 5. لاحظوا معايا ك رجعتو لهاد الجهة مبقاش هنا، يعني هذا غتعطينا 2 فوا 5 غتعطينا 10. إذا كوم سا on a terminé la question 1.
concernant la question 2 بالنسبة لا question 2 شنو كيقول لنا لا question 2 la question 2 calculer avec deux méthodes différentes إلا عقلتو راه قلنا de deux façons calculer de deux façons يعني جوج ديال الطرق مختلفين بالنسبة ل exercice la question 1 هذا la question 1 وهذا la question 2 calculer de deux façons غادي نديرو لا ميثود الأول هنا ميثود 1 غادي نقسمو الورقة بيان سور ونديرو ميثود جوج بالنسبة لا ميثود الأول في A est égal 7 fois 10 moins 2,4 plutôt est égal دابا لا ميثود الأولى هي اللي غنستعملو فيها ك فوا A زائد B est égal كA بلس كB هادي هي لا ميثود الأولى ولا ك A moins B est égal K fois A moins K fois B هاد جوج القواعد تنلاحظوا أن هادي كتشبه لهاد الثانية يعني خصني نردها على شكل مجموع يعني 7 فوا 10 موان 7 فوا جوج فاصل 4 دابا غنعطي الأسبقية للضرب بيان سور عاد الطرح هنا 70 موان 7 في 2.4 عطاتينا شحال 7 23 7 في 4 28 ياك 7 في 2 14 زائد 2 16 يعني 70 موان 16,8 le résultat لا ريزولتا تعطينا 53,2 بالنسبة لا ميثود 2 A est égal 7 fois 10 moins 2,4 هنا لا ميثود 2 غادي نعطيو الأسبقية لما بداخل الأقواس نعطيو الأسبقية لهاد الشي اللي كاين داخل الأقواس 7 fois 10 moins 2,2 ça va donner 7,6 و 7,6 fois 7 غتعطينا 53,2 بالنسبة ل B حتى هو دو ميثود ديفيرونت بالنسبة ل B غنديرو 23 2.3 في 6.4 بلس 3,6 إذا هنا في B لا ميثود الأول قلنا غادي نستعملو هادي وحدة من هادو هادي ولا هادي يعني 2.3 في 6.4 بلس 3.6 غادي نديرو 2.3 في 6.4 بلس 2.3 في 3.6 إتيكال هادي غتعطينا 14,72 بلس 8,28 هنا غادي نديرو دابا لاصوم لأن عطينا الأسبقية الضرب على الجمع دابا غنديرو لاصوم ديال هادو تعطينا هنا 10 تعطينا 3
هنا 14 بلس 8 تعطينا 22 et ça va donner 23. La méthode 2, pour la méthode 2 toujours غادي نديرو b est égal 2,3 fois 6,4 plus 3,6. هنا غنعطي الأسبقية سكي à l'intérieur des parenthèses. شنو اللي كاين الداخل ديال الأقواس؟ كاين 6.4 بلس 3.6، يعني غادي نكتب 2.3 فوا 10 غتعطينا 23. بالنسبة للسي غادي نخليكم نتوما تخدموها نفس الطريقة. بالنسبة لكالكولي مونطالمون لا كيستيون 3، بالنسبة لا كيستيون 3 هنا كالكولي مونطالمون يعني حسب ذهنيا، غادي نستعملو شي طريقة باش نلقى الريزلطا. هنا 2,5 فوا 98، إلا لاحظتو معايا 98 هي 100 موان 2، يعني 2,5 فوا 100 موان 2. دابا غادي نشر هادي، غادي ندير لا ديستريبيتيفيتي 2,5 فوا 100 موان 2,5 فوا 2. 2,5 fois 100 ça va donner 25 moins 2,5 fois 2 ça va donner 5، لأن خصني نعطي الأسبقية للضرب، عاد نحسب الطرح، إذا غتعطينا 20. بالنسبة ل B 23 fois 142,5 moins 23 fois 42,5. إلا لاحظتو معايا، إلا خديت هاد 142,5 ونقصت منها هادي غنلقى 100، صافي دير غادي ندير 23 اللي كتلعب دوركا، غادي نرد على هاد الشكل 142 إدمي موان 42 إدمي. إذا 23 فوا غادي نعطي دابا الأسبقية اللي ما بداخل الأقواس، غنلقى 100. إذا 2300 كار 23 فوا 100 غتعطينا 2300. بالنسبة للسي ها هي، غادي نخليكم تفكروا فيها. إلا لاحظتو معايا غتجمعو 25 بلس 95 غتلقاو 100 وغاديرو العملية. بالنسبة لإكزارسيس 6 سيري، بالنسبة لإكزارسيس 6 mettre les parenthèses et les crochets pour que l'égalité soit vraie. يعني غادي نديرو لي بارونتيز و لي كروشي بوغ كو باش نلقاو هاد ليغاليتي، باش نلقاو هاد النتائج صحيحة، باش تبقى صحيحة. هذاك ما غاديش نخدمو، غادي نخليه لكم. بالنسبة لإكزارسيس 7 غنمشيو لإكزارسيس 7. L'exercice 7 calcule les expressions suivantes en détaillant les étapes. هنا كنلاحظ هاد هي l'expression avec uniquement des additions et des soustractions، يعني غادي نديرو لي calcul de gauche à droite. égale 16,4 plus 24,3 moins 8,2 plus 6,9. غادي ندير لي كالكول دو غوش ا دغوات، من اليسار الى اليمين، يعني غادي نسبق اولا هاد الجمع. شحال غتعطينا؟ غادي نديرو فيرغول 7 و 16 بلس 24 ça va donner 40,5 موان، غادي نكتب موان ونكتب هذا 8,2 بلس 6,9. دابا غنحسب موان 40
moins 40,7 moins 8,2 غادي ندير 7 moins 2 5 virgule 40 moins 8 32 وغادي ندير هذا بلس هذا 6,9. دابا غادي نحسب آخر عملية هي هادي البلس. إذا 5 بلس 9 غتعطينا 14 virgule 7 plus 2 9 إذا 39,4. بالنسبة ل بي حتى هي فيها لي ديفيزيون اي لي ملتيبليكاسيون. à gauche à droite غادي نحسب 120 ديفيز 4 عاد فوا 7 عاد فوا 10. غادي نكتبهم. إذا B est égal 120 divise 4 fois 7 fois 10. غادي ندير توجور لي كالكول دو غوش à droite، يعني العملية بعملية. 120 sur 4 ça va donner 30 fois غادي نكتب هاد 7 هادي fois 10. دابا غادي نحسب لا ملتيبليكاسيون. هاد لا ملتيبليكاسيون غتعطينا 30 فوا 7 غادي ندير غير 3 فوا 7 21 وندير 0 فوا 10. دابا غادي نحسب آخر عملية هي لا ملتيبليكاسيون 2100. بالنسبة ل سي هنا غادي نعطي الأسبقية للضرب والقسمة. إذا سي إتيغال 9,4 plus 4 fois 20 moins 18 divise 3 est égal. Donc la priorité ici غادي نعطيها الأسبقية للضرب والقسمة. يعني هاد الزائد ما غاديش نحسبو وهاد الناقص ما غاديش نحسبو. دابا غنحسب غير في القسمة. يعني غادي نكتب 9,4 هنا 80 الريزولتا ديال 20 فوا 4 موان 18 sur 3 6 9,7. دابا غادي نعطي الأسبقية لاديسيون عاد لا سوستراكسيون لأن حصلت على عملية فيها غير زائد والناقص. يعني غادي نحسب هذا هو الأول تعطينا 89,4 موان 6 دابا تعطينا 83,4. الريزولتا بالنسبة لدي كاين عندنا لي كروشي وكاين عندنا لي بارونتيز. هنا غنعطي الأسبقية لما بداخل الأقواس والأقواس الداخلية. يعني on commençons par les parenthèses qui est plus intérieur. D est égal عندنا في الأول كروشي 1 plus 5 fois 7 moins 18 sur 9 crochet plus 23,4. إذا غنعطي الأسبقية هنا 1 بلس 5. علاش؟ حيت كاين داخل الأقواس وداخل الأقواس الداخلية، يعني غتعطينا 6. غندير كروشي تيغال فوا 7 موان 18 sur 9. غنسد الكروشي وندير 23,4 ياك. من بعد غنعطي الأسبقية لما بداخل الكروشي، يعني ما بداخل المعقوفات، وداخل المعقوفات غنعطي الأسبقية للضرب والقسمة. تيغال غندير كروشي 6 فوا 7 42 موان 18
sur 9, ça va donner 2. Plus 23,4 بلوتو عفوا 23.4 تساوي 40 ناقص جوج 40 ونخلي كروشي جوج بلس 23.4 يعني في الأخير غادي نلقى 63.4.